للمرة المليون، انت مش متزن نفسيا او انت مش متزنة نفسيا، محدش يخش في علاقة. والعلاقة هنا مش قصدي بيها ان انت تروحي تتخطبي او تتجوزي. العلاقة هنا معناها ان هبتدي بقى اعلق في حد، او هبتدي اسمح لحد ان هو يعني اعجاب او نظرات اعجاب، او احنا معجبين ببعض، او احنا هنبتدي نحب بعض. انت كده بتأذي اللي قدامك، لان دايما الدنيا ما بتبتديش بالجواز ولا بتبتدي بالخطوبة، بيبقى قبليها في اعجاب، بيبقى في قبليها حب. مش بتكلم على اطار غير محترم، بتكلم على اطار محترم. احنا بنتعرف على بعض، او انا هبتدي اعجب بحد، او هبتدي بعلق حد ان انا بحس ان هو يبقى معجب بيه عشان يطفي لي الجرح اللي جوايا، واحس ان انا مرغوب او احس ان انا مرغوبه. الكلام للجنسين. فانت بصتك، انت عارف ان البصه دي بتبقى وعد، انت بتحاول تشغل اللي قدامك، ده حرام. انا مش بتكلم على بصه شهوانيه، انا بتكلم على البصه بحيث ان اخلي اللي قدامي يعجب بيا، او اقعد العب بيه كده، اللي هو ايه، علقتها، طب تمام تمام، جيت ايه ده انا طلعت ايه ده، ده انا بفكر في اللي فات، ايه ده انا طلعت انا مش متزن، ايه ده انا طلعت طالع من طلاق، ايه ده انا طلعت بحبها، بحب اللي فاتت. لا، هو انت مادام انت مش متظبط كده خالص والدنيا متوهه معاك، ما تخشش في حاجه ولو بالبصه، ما تسمحش حتى بكده. مش هخش، مش هعلق حد، مش هجرح حد عشان انت مش متزن. مش بعد ما اعلقها وكل حاجه اقول اصلا ما وعدتهاش بحاجه، انا بس كنت ببص. انت تعرف البصه دي عملت فيها ايه؟ انت تعرف البصه دي قعدت تفكر فيها ازاي؟ الاحلام اللي بنتها وفقا لتصرفاتك ولغيرتك اللي انت بتمثلها وبصتك اللي انت بتمثلها، وممكن يكون ده لحظيا حقيقي، بس انت عارف ان انت مش متزن وعارف ان افكارك مش مظبطه. فما اروحش في الوقت ده وانا عارف ان انا لسه سايب حد او لسه طالع من طلاق او ايا كان، واجي داخل بقى اسلي وقتي كده، اقعد ابعت نظرات واقعد ابص اللي حواليا، واقعد بقى ايه، اخلي بنتي تعجب بيا فاحس بنفسي شويه، وبعد ما اخش خلاص في الخطوبه، او حتى كمان حتى وقت حتى ما دخلتش في الخطوبه انت لسه برضه فكره ان انت عمال مقعدها ومعلقها معاك، او قاعد عمال بقى، انت عارف ان البنت دي فاهمه ان انت معجب بيها، على فهمها ده بنت حاجات كتير. فتيجي انت بعد ده كله، انا دلوقتي مش مستعد للخطوبه، وانت شايف نفسك كده انك طيب وان انت كده معتاش بحاجه. هرجع لكلمه احمد زكي، الحب ما بيبتديش بكلمه. على فكره هو بيقول بحب، كلمه بحبك وعد، كلمه النظره وعد، كلمة بحبك وعد. لا أنا مش شايفة بحبك، النظرة اللي قبليها، النظرات اللي قبليها، وكل الطاقة بالغيرة بالحاجات دي كلها، وبعد كده بتقول بحبك. لكن الحاجات اللي من قبليها دي اللي بتكلم فيها، ما تعملش الحاجات اللي قبليها دي. ما تروحش تبص لحد انت مش متاكد انت معجب بيه ولا لا، انت مش متاكد انت مستعد اصلا تخش في علاقه ولا لا، عشان خاطر اتسلى. وما تقولش اصل ممكن تكون البنت دي بتاعه تسالي هتسلى بيها. لا، مفيش حاجه اسمها بنت بتاعه تسالي ومش بنت بتاعه تسالي. في حاجه اسمها ان دي قلوب ناس. ما تعرفش، هو ممكن تكون البنت انت فاكر انت بتتسلى بيها، كنت تحبك بجد، مش لحلاوتك ولا حاجه، ربنا يقدرها، يقدر كده يعني، تلاقي يعني اي حاجه، ربنا يقدر انها ممكن تحبك او تعجب بيك بجد، فتكون كسرت قلبها. ما تعرفش بقى تعيط ازاي، ما تعرفش قلبها هيتكسر هتتدوى ازاي، ما تعرفش انت ممكن تعمل فيها ايه الحركه دي، لمجرد ان انت بتتسلى وانت مش الواحد متوه كده، انت مش عارف انت بتعمل ايه في حياتك. فما تعملش كده، ما تبقاش تكون شخص مؤذي، عشان ده حرام. انا مش بتكلم انت تخش بعد كده، بتكلم عن بدايه النظرات. بدايتها بحاول اشغل اللي قدامي، بحاول ابين له وبديله طاقه انا معجب بيكي، او انا ممكن افكر فيكي. ما تعملش كده، اوعى تكون شخص مؤذي. مش هتتحمل الذنب ده، ولما ان شاء الله تحصل لك بعد كده مصيبه او تحصل لك اي مشاكل بعد كده، هتقول سبحان الله انا مبتلي، اصلا انا ما اذيتش حد خالص في حياتي، ما وعدتش حد بحاجه، انا ما اديتش كلمه لحد. النظره دي عهد، المشاغله اللي انت بتعملها دي عهد، حتى لو انت ما قلتوش، يعني على اساس العهد ده اللي قدامك ده جالك. فبلاش تتسلى. ولو انت حقيقي خلاص الدنيا مضيعه معاك خالص كده ونفسك تتسلى، اول ما تقعد كده معاها من غير ما بصه ولا حاجه، انت ولا بصيت ولا حاجه، ما عملتش حاجه، انت طيب جدا، انت بس كده رحت وشفت واحده اعجبت بيها، او خلاص اول مره تشوفها تروح لها تقول انا عايزه اتسلى بيكي. مش قصدي تروح لاعتداء يعني جسدي، انا كل ده بتكلم عن الاعتداء النفسي، انا ما بتكلمش على الاعتداء الجسدي، ده موضوع تاني. انا بتكلم برضو ده مؤذي على فكره، يعني تقريبا هو الاذى تقريبا واحد. الموضوع ده بيتجسد بس في حاجات تانية، بس ده مؤذي رهيب، اذى رهيب. وفي بنات كتيره بتنتحر بسبب الاذى النفسي. انت اذيتها نفسيا، كنت تكون ما عملتش فيها اي حاجه، ما اديتش ايدك عليها، بس انت اذيتها نفسيا بطريقه، حطت عليك وعود بطريقه، حتى لو انت ما اديتهاش وعد، بس كلمتك، بصتك، تصرفاتك، غيرتك، كل حاجه، صدقت ان انت حقيقي بتحبها. بعد كده في الاخر طلعت بتتسلى.
بمنتهى البساطة. اتقي ربنا. شكرا.